يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما. للحق صار معلما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. صلى عليه وسلم. كان كفار قريش يعبدون الأصنام ويشركون بالله جل وعلا، وكانت لهم أعياد يستغلونها في تقريب القرابين وذبح الذبائح لأصنامهم والطواف حولها. إلا أن هناك بعض النفر والناس في قريش ما كانوا يعبدون إلا الله جل وعلا، وهذا أمر غريب، فالنبي لم يبعث والدين ضاع، ومع هذا بعض النفر من أهل مكة دلتهم فطرتهم على توحيد الله جل وعلا. في عيد من الأعياد اجتمع 4 نفر، وهذا العيد لتقريب القرابين وذبح الأضاحي للأصنام. اجتمع 4 نفر من أهل مكة لم يكونوا يعبدون إلا الله جل وعلا، اعتزلوا الناس وابتعدوا عنهم وذموا دين المشركين وعباداتهم. زيد بن عمرو بن نفيل وعثمان بن الحويرث ورقة بن نوفل عبيد الله بن جحش، 4 كانوا يوحدون الله ولا يعبدون إلا الله جل وعلا. اجتمعوا فقال بعضهم لبعض: تعلمون أن هذا الدين الذي عليه أهل قريش ليس بدين إبراهيم، لقد أخطأوا دين إبراهيم، وأن المعبود بحق هو الله وحده. هكذا كانوا يتكلمون. وقال بعضهم لبعض: ما هذه الأحجار التي نطوف حولها؟ لا تسمع ولا تبصر ولا تنفع ولا تضر، كيف نعبدها من دون الله جل وعلا؟ ثم تفرق 4 كل منهم يبحث عن دين الله الحق. أما ورقة بن نوفل فقد بحث فوجد النصرانية فتعلمها، وجدها خيرا من عبادة الأصنام وعبادة الأوثان وعبادة اللات والعزى وهبل. أما عمرو أو زيد بن عمرو بن نفيل فإنه أخذ يظهر عداوته للأصنام وكفره بهذا الدين الذي هو عبادة الأوثان، حتى قالت أسماء بنت أبي بكر قالت: كنت صغيرة فرأيت زيد بن عمرو ابن نفيل متوسدا الكعبة وهو يقول لكفار قريش: يا معشر قريش، كفرت باللات وكفرت بالعزى وآمنت بالله وحده. تقول أسماء: فرأيته يضع راحته على جبهته وهو يقول: يا رب، والله لا أعلم كيف أعبدك وكيف أتقرب إليك، ولو كنت أعلم لعملت، ولكنني أعبدك بقلبي. وهكذا كان يتعبد ربه جل وعلا. حتى الذبائح اللي كانت تذبحها قريش للأصنام ما كان يمسها، وكان يقول: لا آكل إلا ما ذكر اسم الله عليه. وإذا رأى رجلا يريد أن يئد ابنته تدخل واعترض وحاول أن يمنعه حتى لو دفع له أموالا يشتري منه ابنته. زيد بن عمرو ما قرأ قرآنا ولا رأى رسولا ولا بعث إليه، ولكن قلبه دله على خالقه جل وعلا. هؤلاء 4 ظلوا على التوحيد. زيد بن عمرو عذب وضرب وأوذي لأنه كان يعبد الله ويكفر بالأصنام، فخرج من مكة، ذهب إلى الشام وإلى العراق يبحث عن دين الله جل وعلا، حتى رأى راهبا
دلاه على أمر مهم. قال: من أين أنت؟ قال: أنا من مكة، من بيت إبراهيم. فقال له الراهب: ارجع إلى بلدك الآن. قال: ولم؟ قال: هذا زمان يخرج فيه نبي وسوف يخرج من بلدك. في الطريق وهو عائد مسك زيد بن عمرو وقتل، لكنه قبل أن يقتل قال: اللهم إن كنت أنا حرمت من هذا الدين فلا تحرم منه ابني سعيدا. وكان عنده ابن اسمه سعيد، سعيد بن زيد. سعيد بن زيد أسلم وحسن إسلامه وصار من العشرة المبشرين بالجنة. زيد بن عمرو ما أدرك الإسلام، مات قبل الإسلام. جاء عمر لأنه أحد أقربائه وسعيد ابنه إلى رسول الله فقال: يا رسول الله، زيد بن عمرو بن النفيل مات قبل الإسلام، أنا استغفر له؟ قال: استغفروا له فإنه يبعث يوم القيامة أمة لوحده. هكذا مع الشرك الذي انتشر في مكة، إلا أن هناك بضعة نفر بقوا على التوحيد ودلتهم فطرتهم على الإيمان بالله جل وعلا وحده. وكان في مكة امرأة نسيبة شريفة فاضلة اسمها خديجة بنت خويلد. وكانت هذه المرأة ذات نسب شريف وذات مال كثير، وكانت ترسل أموالها على أيدي التجار إلى البلاد للبيع والشراء، كانت تاجرة. وفي تلك الفترة سألت غلاما لها اسمه ميسرة: من تعرف للذهاب بالمال للبيع والشراء؟ فإذا بميسرة يخبرها عن رجل اسمه محمد ابن عبد الله، يسمى في مكة وخديجة تسمع به يسمى الصادق الأمين. أشار عليها بمحمد، فأرسلت ميسرة إلى محمد صلى الله عليه وآله وسلم يستشيره في الذهاب بمال خديجة للبيع والشراء في الشام. فرضي النبي بهذا وقبل بعرضها على أن تكون له نسبة في البيع والشراء، فهو حاله كحال غيره. وكانت قريش تعمل بالتجارة ومعروفة في القبائل أنها ذات تجارة. أخذ الصادق الأمين محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام أموال خديجة ومعه ميسرة وسار جهة الشام. في الطريق كان ميسرة يستغرب منه، تظهر علامات على رسول الله إلى الآن لم يعرف، لم يبعث، لكن هناك علامات غريبة. ميسرة يراقبه، ما الذي يحصل؟ ما الذي يجري؟ كان في الطريق إذا اشتد الحر الغمام يتبعه، فإذا توقف الغمام معه. في بعض الروايات ميسرة كان يقول: ليس ذاك بغمام، إنما هي ملائكة تظلله بأجنحتها. من هذا الرجل الذي تتبعه ملائكة تظلله من الشمس الحارة؟ بل وصل إلى قرب الشام في مكان وكانت هناك شجرة، فنزل النبي تحتها يستظل بظلها. وكان عند الشجرة دير مكان للعبادة فيه راهب. خرج الراهب من الدير فأخذ ينظر إلى هذه العير التي وصلت وإلى هذه القافلة التي وصلت، فلاحظ أمرا غريبا. لاحظ هذا الراهب أن هذه الشجرة نزل تحتها رجل، فأخذ الراهب يرقبه ويلاحظه ويدقق النظر فيه وينظر إلى هذه العير وإلى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. لما تأكد جاء إلى ميسرة وعلم أن ميسرة صاحب لهذا المال، غلام لسيدة هذا المال، فسأل ميسرة قال: من هذا الرجل؟ قال: إنه محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب، قرشي هاشمي من أهل الحرم. فقال الراهب لميسرة قال: ما شأن هذا الرجل؟ قال: لا شيء، جاء يبيع بالتجارة ويشتري. فقال الراهب: والله ما نزل تحت هذه الشجرة إلا نبي من الأنبياء. كأن الراهب بدأ الآن يبشر ويستبشر بأن هذا سيكون نبيا من الأنبياء.
هذا مكان ما ينزل فيه إلا الأنبياء، تقدير من الله جل وعلا. والراهب عنده علم من الكتاب. ميسرة بعد أن انتهت التجارة وربح النبي ربحا كبيرا ليس كالعادة، رجع بالتجارة والقافلة إلى خديجة وأعطاها أموالها، فجاء ميسرة يخبر خديجة بالذي رأى وبالذي سمع. قال: والله رأيته يمشي والغمام أو الملائكة تظلله، تقف إذا وقف وتمشي إذا مشى. وأخبرها بخبر الراهب. هنا وقع شيء في قلب خديجة من إعظام محمد وإعطائه منزلته. لما سمعت خديجة رضي الله عنها بأخلاق النبي صلى الله عليه وآله وسلم وصفاته، تلك الأخلاق التي انتشرت بين الناس، فهو الصادق الأمين، وأخبرها ميسرة بما رأى، أحبت خديجة أن تتزوج من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إلى الآن ما بعث، لكنها سيدة النساء، هي أشرف امرأة في مكة، هي أعظمهن خلقا، بل هي سيدة نساء العالمين. إنها خديجة أرسلت إلى رسول الله أنني لقرابتي منك، فهي تجتمع برسول الله بأحد أجدادها، ولعلمي بأخلاقك وسطتك بين قومك، فإنني أرغب بالزواج منك. مباشرة ذهب النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى أعمامه يستشيرهم، إلى حمزة، إلى أبي طالب، إلى غيرهم من أعمامه، جلس معهم فرحبوا بالفكرة. فمن من الناس يرغب عن خديجة؟ بل كان سادات قريش وأشراف قريش يتمنون الزواج منها. هي الآن تعرض نفسها على رسول الله، فرحب أعمامه، وذهب معه عمه حمزة ابن عبد المطلب، وكان شريفا في قومه سيدا من ساداتهم. ذهب إلى والد خديجة خويلد ابن أسد، وجلس عنده يخطب خديجة لمحمد صلى الله عليه وآله وسلم. فوافق والدها مباشرة: من يرد محمدا سيد الناس، بل سيد الخلق أجمعين. فإذا بالخطوبة تتم، وإذا بالزواج يتفق الطرفان على مهر قدره 20 بكرة من الإبل، فيصدقها النبي صلى الله عليه وآله وسلم ب20 بكرة من الإبل، وصارت وليمة وزفافا ما أحلاه من زفاف، وزواجا ما أعظمه من زواج يتزوج فيه النبي صلى الله عليه وآله وسلم سيد الخلق من سيدة نساء العالمين. فعاش معها أحلى حياة وأجمل حياة، بل ما تزوج عليها حتى ماتت، وكان يحبها حبا عظيما. ولدت له كل أولاده إلا إبراهيم، فقد جاء للنبي من مارية القبطية، أنجبت له القاسم، وكان يكنى بأبي القاسم بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام. أنجبت له بعد القاسم الطيب الطاهر 3 من الذكور، ومن الإناث رقية وزينب وأم كلثوم وفاطمة، ف7 أولاد أنجبت له خديجة أم أولاده: القاسم والطيب والطاهر، رقية وزينب وأم كلثوم وفاطمة. أما أولاده الذكور حتى إبراهيم من ماريا كلهم ماتوا صغارا قبل البعثة. أما البنات فقد بقين حتى البعثة وأسلمن وهاجرن معه ومتن جميعا قبله، إلا فاطمة الزهراء سيدة النساء بقيت بعد وفاته بشهور ثم توفيت. أولاده من خديجة، حياته أجمل حياة، أكرمها وأحسن إليها، وأكرمته وأحسنت إليه. كان يعيش معها أسعد لحظات عمره بسبب أنها أحب الناس إليه، خديجة التي ضحت بنفسها ومالها من أجل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. في أثناء حياتها مع رسول الله تعجبت خديجة، فهذا الإنسان له أمور غريبة. فبالإضافة إلى ما ذكر ميسرة من رحلته وما ذكره الراهب في رحلته، بل إن خديجة رأت من رسول الله خلقا عظيما لا كخلق الناس، وأمور غريبة لا تحصل لأحد الناس، فذهبت مباشرة
إلى ابن عم لها ورقة بن نوفل الذي بقي على التوحيد وتعلم علم الكتاب، فقصت عليه القصص وأخبرته بالخبر. فقال ورقة، قال: يا خديجة، والله إنني أظن أن محمدا سيكون نبي هذه الأمة، إنني أعلم أن هذا هو زمان يخرج فيه نبي وهذا زمانه، وإني لأظنه محمدا. فسرت خديجة بهذا واستبشرت بهذا الخبر. لما بلغ النبي صلى الله عليه وآله وسلم 35 من العمر، لم تكن الكعبة كحالنا في هذه الأيام، كانت أقصر من هذا بكثير، بل لم تكن أصلا مسقوفة هذه الكعبة. وكان في الكعبة بئر فيه كنز الكعبة. هذا البئر كان فيه كنز ثمين لا يقترب منه أحد من الناس. ولأن الكعبة غير مسقوفة، ولأن ارتفاعها كان قصيرا، حصل في ذلك الزمان وعمر نبينا 35 سنة أن أتى نفر على حين غفلة من أهل مكة وتسوروا الجدار وسرقوا كنز الكعبة. فأصبح الناس في الصباح أصابهم الهم والغم، كيف يسرق كنز الكعبة ونحن سدنتها ونحن حماتها؟ كيف يحصل هذا؟ فقرر أهل مكة أن يعيدوا بناء الكعبة بناء أحسن من هذا حتى لا يعتدي أحد عليها. لكن كيف يصنعون هذا؟ قدر الرب عز وجل في ذلك الزمان أن تغرق سفينة في البحر لتاجر من أهل الروم، فتلقي الشواطئ هذا الخشب، خشب السفينة، إلى شاطئ البحر، فإذا بهم يجمعون الخشب ويأتون به. وماذا نصنع بهذا الخشب؟ كان هناك رجل قبطي يعيش في مكة يصنع بالبناء ويعمل بالنجارة، وكان يعمل في مهنته عملا يجيده، فاتفقوا معه أن يعينهم على بناء الكعبة، فوافق الرجل. الخشب موجود والرجل البناء موجود، لكنهم مع هذا هابوا، فقد كان في الكعبة كل يوم تخرج منها حية يظن أهل مكة أنها تحرس الكعبة، وكان كلما أراد أحد أن يقترب منها ثغرت فاها وفتحت فاها، وكان أهل مكة يهابونها، فلم يستطيعوا أن يقتربوا من الكعبة وهذه الحية فيها. فأرسل الرب عز وجل في ذلك الزمان طائرا، فإذا به يأتي طائر غريب منظره غريب، يأتي من السماء، فإذا به يأخذ الحية ويذهب بها. فعلمت قريش وعلم أهل مكة أن الرب عز وجل يسهل لهم الأمر لإعادة بناء الكعبة، لكنهم اتفقوا على أمر. فجاء سيد من ساداتهم وقال: يا معشر قريش، تعلمون أن هذا بيت الله الذي بناه إبراهيم، هذا بيت الله، فإذا أردتم بناءه فلا تدخلوا في بنائه إلا كسبا طيبا، لا تدخلوا فيه مهر بغي ولا بيع ربا ولا مظلمة لأحد. فأخذوا يجمعون المال الطيب، لكن المال الطيب لا يكفي حتى لبناء الكعبة، فقد كثر فيهم الحرام. وجاء اليوم المحدد لهدم الكعبة وإعادة بنائها. من يجرؤ على أن يهدم حجرا من هذه الكعبة؟ فقام الوليد بن المغيرة ورفع المعول ودعا ربه وقال: والناس ينظرون، الكل خائف، من يعتدي على الكعبة؟ من يجرؤ على هذا؟ فقال الوليد: اللهم لم ترع، اللهم إنك تعلم أننا لم نرد إلا الخير. ثم رفع المعول وأخذ يضرب في الكعبة من جهة الركنين، وأخذ يضرب في الكعبة، فهدم جزءا منها ولم يقترب أحد من الناس. الناس ينظرون إلى الوليد ما الذي سيحصل له، فإذا به لما أمسى المساء ذهب إلى بيته ولم يمس أحد منهم الكعبة. قالوا: ننظر ماذا يحصل له في اليوم الثاني. في اليوم الثاني فإذا بالوليد يخرج لم يصب بشيء، وذهب لإكمال هدم الكعبة
فعلم الناس أن الله عز وجل أذن لهم بهذا، فأكملوا هدم الكعبة حتى وصلوا إلى أساسها، وكان أساسها بعيدا. فلما وصلوا إلى الأساس وجدوا حجارة خضراء كالسنام، كل حجر كالسنام متراصة بعضها ببعض. فقام رجل يريد أن يفرج بين الحجرين فوضع المعول، ولما حرك الأساس فإذا بمكة كلها تهتز، فخاف الناس وتراجعوا وتركوا الأساس على حاله وأتموا بناء الكعبة. كل قبيلة أخذت جزءا من الكعبة، أتموا بناء الكعبة فقصرت بهم النفقة فلم يكملوا البناء وتركوا جهة الحجر خاليا، وهذا بناؤها إلى اليوم. وكان في الكعبة بابين، فإذا بهم يغلقون بابا ويفتحون بابا واحدا، ورفعوا البناء قليلا حتى لا يدخله أحد من الناس، وسقفوا الكعبة وأحكموا إغلاقها. لما تم بناء البيت ولم يبنى على قواعد إبراهيم عليه السلام، فقد قصرت النفقة وأخرج الحطيم أو الحجر من البيت وبني بناء آخر. أخذت كل قبيلة نصيبها من بناء البيت، لكن بقي أهم شيء في البيت الآن، ألا وهو الحجر، ذلك الركن، الحجر الذي أنزله الله عز وجل، أمر بإنزاله من الجنة. يروى أنه كان أبيض لكن سودته خطايا بني آدم. هذا الموضع المهم كل قبيلة تنافست أيهم يضع هذا الحجر، فقالت كل قبيلة نحن أولى من غيرنا، فاختلفوا فيما بينهم، كاد الأمر أن يزداد والخلاف أن يشتد، لولا أن كبيرهم أبو أمية ابن المغيرة، وكان أسنهم في ذلك اليوم، جلس بينهم وجمع أشراف القبائل فقال لهم: إذا اختلفتم فلترضوا بأول داخل عليكم الآن، أول رجل يدخل علينا الآن هو الذي يحكم فينا. فانتظروا، وبعد قليل دخل عليهم أفضل الناس وخير البشر، من؟ إنه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فلما دخل قال الناس والأشراف: هذا الأمين رضينا بحكمه، هذا الأمين ننزل عند حكمه، الكل رضي به، فقد كان يسمى الصادق الأمين في مكة وما حولها. فلما دخل النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعرضوا عليه الخلاف بين القبائل، انظروا إلى حكمته، قال: ابسطوا لي ثوبا، فبسطوا له ثوبا على الأرض، ثم وضع الحجر على الثوب، ثم أمر كل قبيلة أن تأخذ بطرف لهذا الرداء، فإذا بكل قبيلة تأخذ طرفا، فحملوا الرداء وتوجهوا به إلى الركن. فلما وصلوا إلى الركن رضيت القبائل كلها أن يرفع الحجر ويضعه في مكانه من؟ خير الخلق، الصادق الأمين الذي رضيت الناس لحكمه. فأخذ النبي صلى الله عليه وآله وسلم الحجر فوضعه في مكانه، فتم بناء بيت الله عز وجل، ذلك البناء العظيم الذي قدس على مر التاريخ، الذي حفظ وجعله الله عز وجل آية من آياته في الأرض. إن أول بيت وضع للناس، أول بيت وضع للناس لعبادة الله جل وعلا هي هذه الكعبة. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. هدايته ليست فقط لأمة واحدة بل للعالمين جميعا، مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات. هذا الحجر الأسود المبارك من مسه واستلمه كان حقا أن يكون له شاهدا عند الله يوم القيامة. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. هكذا
تم بناء بيت الله عز وجل الكعبة المشرفة. في هذه الفترة كان علماء أهل الكتاب كانوا يتدارسون فيما بينهم أن هذا هو زمان خروج نبي من الأنبياء. كان الكل متفق أن هذا هو زمانه، بل كانوا يعرفون أوصافه، وجاء في بعض النسخ اسمه بالتحديد. فالتوراة على نسخها واختلافها، والإنجيل على اختلاف نسخه، فالكل كان يتفق أن هذا هو الزمان الذي وعدت به البشرية بخروج نبي ينقذها من الضلال ويخرجها من الظلام إلى النور. بل كان بعض أهل الكتاب يتدارس فيما بينه وبين إخوانه من أهل الكتاب أن هذا النبي سيخرج من بلاد العرب، حتى ذكر في بعض النسخ بعض النصوص التي تدل على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. كتب في بعض نسخ التوراة: أقبل الرب من سيناء وأشرق في ساعير وتجلى في جبل فاران. سيناء إشارة إلى موسى عليه السلام، وساعير إشارة إلى عيسى عليه السلام. أما جبل فاران فهو جبل مكة، وهذا كان موجودا في العهد القديم ومطبوع عندهم. بل ذكر النبي باسمه في بعض النسخ، كنسخة ذكر فيها أن الأرض ستملأ تحميدا لأحمد، وأنه سيملك بيمينه رقاب الأمم. كل هذه الكلمات كانت تذكر في نسخ التوراة ونسخ الإنجيل. وكان الأحبار والرهبان والقساوسة يتدارسون فيما بينهم خروج النبي واقتراب زمنه. بل إن سلمان الفارسي رضي الله عنه كان مجوسيا فصار من أهل الكتاب، انتقل من دين إلى دين، وجلس مع العلماء والرهبان والأحبار والقساوسة، فأخبروه أن هذا هو زمان خروج النبي. فلما سألهم: وكيف أعرفه؟ قالوا: سيخرج في أرض بين حرتين وذات نخل. وصفوا له المدينة، حتى جبال سالع، جبل عند المدينة، فإن هذا الجبل مذكور باسمه في نسخ التوراة القديمة. فمطبوعاتهم ونسخهم ونقلهم ومأثوراتهم كلها كانت تؤكد أن هذا هو زمان خروج النبي. حتى اليهود في المدينة كانوا يتوعدون الأوس والخزرج بأن هذا هو زمان خروج نبي، وسوف نتبعه ونقاتلكم معه. كلها كانت تبشر. وإذ قال عيسى ابن مريم: يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم